بطني دخيلكن. اخ يا معدتي. سماح، يا سماح دخيلك الحقيني. عمتي لعلي ان شاء الله. دخيلك يا سماح دخيلك. هدي هدي تقبريني هدي. دخيلك يا سماح. من شو هيك طيب؟ اكلت من هذا الاكل اللي بالمطبخ، ما بعرف شو صار لي، هذا اللي عملته نايا. سماح لحدا ياكل منه هذا الاكل، هذا الاكل مسمم. ها شو؟ دخيلك يا سماح. طولي بالك. شو اعمل انا؟ يا علي اعمل لك شيء سخن، شو صار؟ قولي لي. ما بعرف.